والدة لانا محمد تحسم الجدل حول علاقتها بالفنان الشامي. شاهدوا المزيد من التفاصيل. البداية راح تكون مع حفلة عيد ميلاد عباس الشيباني، وظهرت قمر الطائي متألقة هناك ولفتت الأنظار بجمالها، خصوصا بعد عملية تجميل أنفها حيث ظهرت النتيجة. نمر أيضا إلى والدة لانا محمد، فوالدة لانا قامت بنشر مقطع جديد وإجاها سؤال وحكوا هل عرس لانا والفنان الشامي قريبا؟ ردت والدة لانا على هذا السؤال وعلقت قائلة إنه هذا الخبر غير صحيح، وإنه ما في خطوبة بين لانا والشامي، والواضح إنه لانا عم تركز بدراستها. فهذا الخبر كان شوي صادم لمحبين الفنان الشامي مع لانا محمد، واللي عم يشوفوهم انهم ثنائي كتير حلو مع بعض. فما رأيكم بتعليق والدة لانا على ارتباط لانا والفنان الشامي؟ شاركوني آراءكم بخانة التعليقات، وكالعادة إذا حبيتوا الفيديو اشتركوا بالقناة ليصلكم كل شي جديد عم نزله.